السلام عليكم. اليوم غنوريكم كيفاش نصايبوا ال madeleines ديال البرتقال اللي كيجيو هشاش ولذاذين، واهم حاجة انهم صحيين وكيتصايبوا في الدار. كيف كتشوفوا معايا في الفيديو كيجيو هشاشين دغيا كيتقطعوا. اول حاجة درت هنا جوج بيضات، رشه ديال الملح، حركت داكشي خلطته مزيان، بعد زدت كاس الا ربع ديال السكر، من بعد بقيت كنخلط عاوتاني حتى تجانس ليا داكشي مزيان. عاد باش زدت كاس الا ربع ديال الزيت وانا كنخلط شوية بشوية وانا كنخلط حتى باش يدخل معاه مزيان داك الزيت. عاد باش غنضيف عليه كاس الا ربع ديال البرتقال ديال الليمون، غنضيف كاس ديال ال force مع تخليط، من بعد غنضيف كاس ديال الخميره الحلويات من فئة 8 غرام. عاد باش غنضيف الكاس الثاني ديالي ديال ال force. المهم المكونات غنخليه لكم في صندوق الوصف حتى تشوفوه باش بالضبط. يعني بامكانكم تضيفوا في الاول هكا السكر vanillé، انا ما درتوش. هنا خذوا اللي متوفر عندكم، خويو فيه داك الخليط باش تخويو باش تسكبوه في القوايطات اللي عندنا. انا خديت انا هادو، درت جوج في كل وحده. غادي نبدا نخوي هذاك الخليط اللي صيبت وحده بوحده. المهم نخويو ثلثين، يعني ما تعمروش حتى الفوق حيت غادي تنفخ لكم في الفرن. كتشوفوا معايا بامكانكم تضيفوا ديروا الشوكولا في الوسط او من الفوق، المهم على حسب الذوق. وفي الفرن غادي تشعلوا عليه غير من التحت تيبان لكم تنطلع، عاد باش تشعلوا من الفوق. كيف كتشوفوا معايا من بعد ما طاب غادي ديروا شوية ديال السكر glacé مع الماء باش يعطيكم ديك la brillance من الفوق، وديروها بالشيته ديالكم وبالصحه والراحة. جربوها راه كتجي لذيذة وهشه وبحال اللي كتصيب في الزنقة او احسن، يعني حيت مصيبة في الدار. يمكن لكم ديروا لوليداتكم هكا في ال goûter ديوه معاهم، او حتى نتوما اذا كنتو خدامين ديوه معاكم، او تشربوه مع قهوة في الدار وبالصحه والراحة.